صلاه على المختار في القدم مولاي صلي وسلم دائما ما بدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما زدت دمعا جرى من مقلة بدمي أم هبت الريح من تلقائك ظلمتي وأومى البرق في ظلماء من عظمي فما لي عينيك إن قلت تكفو فهمتا وما لي قلبك قلت استفق يا همي أيحسب صفو أن الحب منكتم ما بين منسجم من هو والبرير لولا الهوى يقتلي دمعا على طللي ولا عارك تاليه للبادي والالمين فكيف تنكره من بعد ما شهد به عليك عود لو دمعي وسقامي واثبت المجد في عبرة وضانا مثل البهار على خلقك والأنام مولاي صلي وسلم دائما ما بدا على حبيبك خير الخلق كلهم نعم سرى طيف من أهوى فرقني والحب يدرل للاتي بالألم يا لائمي في الهوى عذري معذرة مني إليك ولو أن سفر لم تلمي عددتها هي يا سري بمستتيري أنا الأشاتي ولا تريبي منهزمي محلت نسها لا لست أسماؤه إن المحب أني أنذاني في صمامي لتهمت نفسي الشيب في أدبي والشيب أبعد سهل أن تهمي مولاي صلي وسلم دائما ما بدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن أمارتي بسوء ما تعالى بجهلها بجهلي الشيبي والهرامي ولا أعدت من فعل الجميل غيرا ضيف الألم ما بيرا صغيرا محتشمي لو كنت ألم أدماء وغيره كتمت سرا بدا فلا تترم بالماء في كسرة شهباتها إن الدعاء ما يوقع لشهبات الدهيم مولاي صلي وسلم دائما ما بدا على حبيبك الخلق كلهم
نفسك تفلين تهمل شبع يا حب الرائي وعين تفتره يوم خاتمين فسيف هوا هوا برأن تبيه إن الهوى ماتوا لا يسمي أو يسيمي وراعيها وهي في عمال سائمة وإن هي استهلاكي برأى فلا تصيمي تمهم سنت لذتا لمرعي قاتلة من حيث لم يدري السما في بلسامي مولاي صلي وسلم دائما ما بدا على حبيبك للخلق كلهم شد سايس من جوع ومن شبع فربما بسطي شر من التهم واستبدي بالدمع من عين قادم تلا من المحارم والزم يتندم وخالف النفس باشيت وانا بعصيهما وانهما مرحبا كالمسح فتهم ولا تؤتي منهما خصما ولا هكما فانت تعرف كيد الخصم والحكم استغفر الله من قول بلا أمل لقد نسبت به نسر الذي أقومي أمرتك الخير لكن ما اتأمرت به وما استفقت فما قولي لا استقيمي ولا تزودت قبل الموت نفيلة ولا أصلي سوى فرض ما لم أسمي مولاي صلي وسلم دائما ما بدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظلمت سنة من أحيا الله لا مهلا أن اشتاقت قدمه ضر من ورمي وشد من صابي شاءه وتوبى تحت الحجارات كشم مترف العدم وربطته الجبال الشم من ذهبي عن نفسه فاراها ايام شبابي واكدت زهده فيها ضرورته ان الضروره لا تدعو على العصم وكيف تدعو الى الدنيا ضروره من لولاه لم تبرز الدنيا من العدم محمد سيد القولين والثقلين لمن فرحين من عرب ومن اجم محمد سيد القولين والثقلين لمن فرحين من عرب ومن اجم محمد سيد القولين والثقلين والفريقين من عرب ومن أجم نبيون الأميرون أهل فلا أحد أبرى في أولياء منه ولا نعمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بها من غير منقسم فقد نبينا في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكلهم من رسول الله ملتمس عرفا من البدر يا
أورشقا من الديم وبطيفنا لديه عند هاته من نقطة العلم أو من شكلات الحكم لا لا تم معناه وصورته ثم استعفاه حبيب بارع السبيل منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه خير المقسم مستميلي بشري متسمي كذا
والبدر في شرفي والبحر في كرمي والبحر في همامي كأنه هو فرد في جلالته في عسكر الدين تلقاه وفي هشامي كأنما اللؤلؤ المكنون في صدفي من معدن المنطق منه ومبتسمي لطيب يعدل تربى الضم عظمه قرائم تشم منه ومبتسم يا سيدي وسلم دائما ابدا يا حبيبي للقلب أبانا مولده أن طيبي عنصره يا طيبا مبتدأ من هو مختتم يوم تفرس في الفرسون أنه قد عذر والمقامي وبتا إيبان كسرى فهو من صديع كالشمر أصحاب كسرى غير ملتائم والنار خامدة أنفاسي من أسف عليه والنار والحب يظهر من معنواب كريم عبوبا صمت فعلا البشائر لم تسمع وبريقة إذاري لم تشمي من بعد ما أخبر أكبر من راحته رومي لبذنبيه بعد تسبيهم ببطنهما نبغي مسبيهم أهشائي ملتقيمي مولايا سلي وسلم دائما ما بعد على حبيبي
خلق كلهم بجهد لدعوته أشجار ساجدة تمشي إليه ألا ساقم بلا قدم كأنما سترى ستر لما كتب فروعها من بني الخلق في اللقم غمامة كسار سائرة تقيه الروة سل الهجر همي أقسمت بالقمر منشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما هم الغارمين خير يوم كرمي وقير كرف من كفار الوامي فسدك في الغاربة صديق لم يرما وهم يقولون ما ما وضع العنكبوت على خير بني اليتيم تنسج ولم تهمي بقاية الله نتعى مضاعفتي من الدروب ما سامني دهر غير ما واستجرت به إلا بغيت جوا رم منه لم يغوي مولاي سلم مسا من دائما ما بدا على حبيبك خان الخلق كلهم تمست غنى دارين من يديه إلا استلمت النادى من غير مسلم تنكير الوحي أمين رؤياه إن له قلبا إذا نام عينان لم ننم فذاك حين بلو من نبوته فليس ينكر فيها المعتلم تبارك الله وهي أمي مكتسبي ولا نبي ألا غيب بمتهم كم أمرأت وصيبا باللمس راهته وأطلقت غريبا بالربقة الأمام وهي سنة شباب دببه حتى هكت رجعت في عصر الدهم بعرار جاد قلت البيضاء بها سيبا من اليم سيرا من النار مولاي صلي وسلم دائما ما بدا يا ياتر له ظهرت ظهور نار ديرا ليلا على العالم فدر يزداد حسن وهو منتظم وليس ينقص أن غير منتظم فما تتوب لؤى أخلى لي والشيام آياته همينا رحماني مهددة قديمة صفاته
صوفي بالبيت لم تمتارن بي سما يوحيا تخبرنا عن المهدي وآدي وآدي رامي دامت لدينا فافا قد كل معجزة من النبي جاءت ولم تدومي مهكا ما تنفما يبقينا من شبهي ليعيش شقاق ويا يبقينا من هكامي فحريبت بطوئي لا عاد من هرابي عاد يا علي لي حبيبي يا سلامي ردت بلا فما تعد ولا تحسى أجائبها ولا تسام على إكذار بسامي قرت بها عينك فيها فقلت له لقد ظافرت بها لله فتسمي تتلوها خيفة من هر نار لالا أطفأتها لالا من وردها الشبابي كأنها الحلوطة يلا اللجوه به من العصاة وما جاؤه بالهمم وكسيرات بكى ميزان معدلة فالقسط من غيرها من ناس لم يقم لا تعجب إليها سوء إراها ينكرها تجاه يوم هوائي للهديد الفاهم قد تنكر العين له الشمس من أمامي وينكر الرام مولا يا سيدي بسا من دائما أبدا يا حبيبي قطع الخلق كله يمما عفونا ساحته سعيا وحمته للعين الرسمي كيما تفوز ببال
مستتري عروني وسين عيبك تتبي فاحست كل فخار غير مشترك فاحست كل مقام غير مزهمي سلامي وحيا به من بعد غربتها موصولة الرحيم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك في الخير كلهم مقفولة أبدا منهم بخير وخير من كان تيتم بلبتيني هم الجبال فسل عنهم مصادمه ماذا راى منه في كل مستدر هم الجبال فسل عنهم مصادمه حي ما ترك أكلامه ترفع جسمي غير من أجري
إلههم صفات تميزه ويبرروا ينكروا في سيما من السلم تهدي إليك رياهم نسري نشرهم الله فتحسب الزهرة في أكمام فيها كمين كأنه في ظهور حين بتربى من شجات الحزم إلى من شجات الحزم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما تفرق بين البهم والبهم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه الحزن في أجابها تجيبي ولن ترى من ولي غير متصل به ولا من عدو من غير منقسم أهل أمته بهرز ملته كالليل هل لمعت أشبال في أجاب هم جدلت كلمات الله من جدل فيه وقم قسمت برهان من خصيم كفاف بالبيم في الأمي معجزة بجاهلية وقديم في اليتم مولاي صلي بسا لدائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله بي فدمده بمن إن أستقيل به ندوب عمر ما الله الشعر والخدم فلتان يا مخشى أباكبه فأنني به محمد يملي يسيب في الهلتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري دينار الدنيا ولا تسوم ومن يبيع عاجلا منه فإن لي ذمة منه بتسمية محمد وهو الخلق بالإمام لم يكن في معدي أخي لم بيد فضلا وكيلا فقل يا زلة القدم يحرم راجم فارمه أو يرجع الجار منه غير مهترم ومن ألزمت أفاري مدائها وجدته بخالة غير مهتزم ويفوت يغين منه يدا للحياة يميت الزهار في الألم ولا أريد زهرة الدنيا التي اختطفت يا زهير بما أثنى على حريم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبي
حقيقيهم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحديث الأمين. وليا بك رسول الله جاه كبي إليك تليم تجلي باسم منتقم. فإن من جودك دنيا وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منفرم. في عبدك في الدارين إن له صبرا ما تدعوه أهوال ينهزم. وليسه بصلاة منك دائمة بكري وعن عمري ما عن علي وعثمان للكربي سعيد سعيد زبير طلحة وأبي عبيدة وابنه في نعاشه الكربي. مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا غسيل الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا مولاي صل وسلم دائما.
افتخار خلقي كلهم وفر إلهي كل المسلمين بما يتلون في مسجد أقصى وفي الحرام من جاهي من بيته في طيبة حرام واسمه قسم من أعظم القسم هذه بردة مختاري قد ختيما والحمد لله في بدر وفي ختام أبياتها قد أتت سيسينا مهنئتي فرج بها كربنا يا واسيع الكرام فرج بها كربنا يا واسيع الكرام فرج بها كربنا يا واسيع الكرام مولاي صل وسلم دائما أبدا.